رجل كبير في العمر، خدعوه فقالوا إن من علامات الحزن على الحسين أن تتطين. وقال السلقلقي ياسر الخبيث وتلميذه ذو الفقار المغربي للشيعة بأن التطيين سنة نبوية عياذا بالله، فقام هذا الرجل بفعل هذه السنة كما يزعمون أنها سنة، وستروا الآن الواقفين أمامه يضحكون عليه وهو يفعل هذا التطيين. خدعوه فقالوا إن هذه سنة وما هي والله إلا شعيرة خنزيرية كما بينا من قبل، شعائر حسينية أم وساوس شيطانية.